بينما كان مقاتلو حركة طالبان يدخلون العاصمة الأفغانية كابول ليعلنوا إحكام قبضتهم على البلاد بالكامل، كانت الصور تملأ مواقع التواصل الاجتماعي لعناصر من الحركة متكدسين في شاحنات دفع الرباعي من صنع شركة تويوتا اليابانية، أو ما يمكن تسميتها بالشركة المفضلة لدى الحركة. إلا أن طالبان لم تكن الحركة المسلحة الأولى التي تستخدم سيارات تويوتا الضخمة والقوية، بل سبقتها جماعات عدة أبرزها تنظيم داعش. ولم يقتصر الأمر على الجماعات الجهادية فقط، إذ أن السبب الأول لشهرة تلك السيارات في المعارك كان بسبب دول في أفريقيا. فكيف بدأت حكاية تويوتا والحروب؟ الزمن يعود بنا لثمانينات القرن الماضي، حيث كانت أفريقيا تشهد صراعا محتدما بين كل من ليبيا وتشاد، نتج عن خلاف حدودي في أواخر سنوات الحرب بين الطرفين، وتحديدا في العام 1987، حيث بدأت المرحلة الأخيرة في الحرب كلها، وسميت بحرب التويوتا. التسمية لم تكن للسخرية أو بسبب قائد، بل بسبب استخدام شاحنات تويوتا بكثرة، حيث اعتمدت عليها القوات التشادية في تلك الفترة بشكل أساسي. تلا تلك الحرب الشهيرة استخدام المجاهدين الأفغان لذات النوع من السيارات، وذلك خلال الغزو السوفيتي لأفغانستان، واستمر استخدامها حتى بعد الغزو، حيث اعتمدت عليها مختلف الفصائل خلال الحرب الأهلية. كما قيل أن شاحنات تويوتا هي النوع المفضل لزعيم تنظيم القاعدة السابق أسامة بن لادن، والذي بدوره وفرها لمقاتليه على مدار السنوات. بعد أكثر من 20 عاما من كل تلك الصراعات، ظهرت شاحنات تويوتا بقوة في سوريا مع اندلاع الثورة السورية، وخصوصا لدى مقاتلي تنظيم داعش المتشدد، الذي اعتمد عليها بشكل رئيسي في كل التنقلات وبمختلف المناطق. ولكن ما هو سر حب المقاتلين لهذا النوع من السيارات؟ تتميز شاحنات شركة تويوتا اليابانية بالقدرة الكبيرة على المناورة والسرعة في الحركة على مختلف الطرق، إن كانت صحراوية أو جبلية، وأثبتت جدارتها بقوة في سوريا والعراق. كما تعتبر ملائمة جدا للتضاريس المحلية، حيث لديها القدرة على تحمل جميع الظروف المناخية والتضاريس الصعبة في مختلف المناطق، وذلك بسبب قوة محركها حتى لو تعرضت للضرر من الخارج. ولعل الأمر الذي يميز هذا النوع من السيارات أنها قادرة على حمل أسلحة ثقيلة من الخلف، وذلك لتتحول لمنصة لإطلاق النار، إذ يثبت عليها الرشاشات ومنصات إطلاق الصواريخ، وتصبح بذلك جاهزة لدخول الحرب. يضاف لذلك بأنها مناسبة لنقل المقاتلين أو العتاد العسكري، كما أن سعرها مناسب مقابل السيارات المماثلة لها، ومتوفرة في أغلب دول العالم بسهولة. فوفق تقرير لموقع The Next Web البريطاني، من الممكن شراء 266 شاحنة من نوع تويوتا بتكلفة دبابة واحدة، ما يجعلها أكثر قوة من الدبابة وأسهل بالحصول عليها. كما تعتمد العديد من الجماعات المسلحة على سيارات تويوتا في الاستطلاع والمراقبة والتمويه والرصد، وذلك لسهولة التخفي من الخصوم والأعداء، بما يتناسب مع بيئة وطبيعة المعركة. استخدام السيارة بشكل كبير من قبل العديد من الجماعات أثار الكثير من الشكوك حول علاقتها مع مختلف الجهات، ما أجبرها على تبرير موقفها أمام الرأي العام. ففي العام 2015 قالت قناة ABC نيوز الأمريكية أن مسؤولي مكافحة الإرهاب الأمريكيين طلبوا من شركة تويوتا اليابانية مساعدتهم في تحديد كيف تمكن تنظيم داعش من الحصول على كل تلك الشاحنات وسيارات الدفع الرباعي التي ظهرت في الوسائط الدعائية الإرهابية بالعراق وسوريا وليبيا. حينها قالت الشركة أن لديها سياسة صارمة بعدم بيع المركبات إلى مشترين محتملين ربما يستخدمونها
أو يعدلونها من أجل أنشطة شبه عسكرية أو إرهابية. لكن من المستحيل تتبع المركبات المسروقة وتلك التي تشترى وتباع عبر وسطاء. تعليق الشركة أوضح نقطة مهمة، أن إيقاف توريد هذا النوع من السيارات لمختلف الجماعات أمر مستحيل في ظل توفرها في السوق، وبذلك تستمر علاقة الحب بين تويوتا والجماعات المسلحة والجهادية.